ما عرفتش، كانوا وراق بزاف، كيهز لنا صبعنا وكيدير الورقة كيبصم به، هو اللي كيهز الصبع وكيدير الورقة كيبصم به. قلنا له عطينا نقراو المحضر، قال لنا لا. قلنا ما عندكم مناش تخافوا، المحضر ما مكتوباش فيه شي حاجة خايبة اللي غادي زعما اللي غادي تضركم. صافي هز الصباع ديالنا وبدا يبصم. تفاجئنا بزاف، ما قريناش المحضر، داروا لينا شحال من حاجة ماشي من المستوى ديالنا، بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الكذوب، بحال لابسه شي حاجة باش تخرجي ديري رجال، حيت الا كانت بحال هكا يعني اي مرة كتخرج دير رجال، اي وحده كتلبس بحال داك اللباس كتخرج دير رجال، ولا اي مرة. دابا الا شافوا شي وحده لابسه كسوه عادية ولا تيشيرت عادي ولا سروال عادي كيقولوا واقيلا راه خرجت باش تثير الانتباه ديال الرجال، ماشي اللباس ديالها هكاك. مع العلم انهم هما كيبيعوا هادشي، راه كيتباع موجود في الاسواق، فين ما مشيتي كتلقاي داك اللباس في الاسواق وكلشي كيلبس داك اللباس.